مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أحبتي في الله، إن عقيدة كون النبي العربي الهاشمي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين من أهم عقائد الدين. الأول، زهاء 100 آية من كتاب الله عز وجل تدل على هذه العقيدة المباركة. الثاني، أكثر من 200 حديث من أحاديث الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم تدل على هذه العقيدة الطيبة. الثالث، أول إجماع انعقد في هذه الأمة المباركة المرحونة هو إجماع الصحابة والتابعين في عهد أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه على قتل مدعي النبوة مسيلمة الكذاب. أرسل خليفة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه جيشا كبيرا مشتملا على كثير من الصحابة والتابعين الذين قاتلوه وقتلوه. ومن عظمة هذه العقيدة وخطورتها يا رعاك الله إن الصحابة الذين استشهدوا في جميع عهد الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم عددهم 259. وأما الصحابة والتابعون الذين استشهدوا في حرب اليمامة مجاهدين مدعي النبوة مسيلمة الكذاب 1200، كان منهم 700 علماء وحفاظ. أيها المستمعون الكرام، إن عقيدة كون النبي صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين لا نبي بعده من أهم عقائد الدين، عليها مدار الدين. وهذه العقيدة فارقة بين الكفر والإيمان والمؤمن والكافر. أيها الأحبة، هذه العقيدة فارقة بين الكفر والإيمان والكافر والمؤمن. لا يكفي لكون الرجل مسلما الإيمان بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم ورسالته فقط، بل يجب الإيمان بكونه خاتم النبيين لا نبي بعده ولا رسول. وإلا فمسيلمة الكذاب أيضا كان يشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم رسوله. مع ذلك أجمع الصحابة والتابعون على كفره وقتله. لماذا؟ لأنه كان لا يؤمن بكونه صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين. توجه أيها المسلم، هو لم ينكر رسالة محمد صلى الله عليه وسلم، بل أنكر كونه خاتم النبيين، فأجمع الصحابة والتابعون على كفره وزندقته. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الرسالة والنبوة قد انقطعت، فلا رسول بعدي ولا نبي. رواه الإمام الترمذي. ويقول الإمام الكبير والمفسر الجليل العلامة الآلوسي رحمه الله تعالى في تفسيره الشهير روح المعاني: وكونه خاتم النبيين مما نطق به الكتاب وصدعت به السنة وأجمعت عليه الأمة، فيكفر مدعي خلافه ويقتل إن أصاب. إخواني الأعزة، القاديانيون في هذا الزمان يقولون: لماذا يكفرون المسلمون والعلماء مع أننا نؤمن برسالة محمد صلى الله عليه وسلم؟ فجوابه واضح في القرآن والسنة وإجماع الأمة، أنه لا يكفي لكون الرجل مسلما أن يؤمن برسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فقط، بل يجب أن يؤمن بكونه خاتم النبيين لا نبي بعده. ويجب للمسلم أن يعتقد مدعي النبوة بعده ضالا مضلا كافرا خارجا عن الإسلام. فاعلم أيها المسلم، لا شك في كفر المرزا القادياني والتبعي، كفرهم واضح في القرآن والسنة. أحبتي في الله، عقيدة كون الرسول صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين علامة الإسلام والمسلم
من أنكرها فقد خرج عن الإسلام. أريد أن أضرب لكم مثلا. من المعلوم أن اليهود هم الذين يعتقدون بنبوة سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام والتوراة، والنصارى هم الذين يؤمنون بسيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام نبيا والإنجيل كتابا إلهيا. ولكن تفكر، لو آمن أحد بعد الإيمان بسيدنا موسى عليه السلام والتوراة بسيدنا عيسى عليه السلام والإنجيل فهل يبقى يهوديا؟ طبعا لا يبقى. لماذا؟ مع أنه لم ينكر رسالة موسى عليه السلام ولم ينكر التوراة، ومع ذلك هو لا يبقى يهوديا، لأنه يؤمن بعد موسى عليه الصلاة والسلام بنبي وكتاب. وكذلك من آمن بسيدنا عيسى عليه السلام والإنجيل ولكن بعد الإيمان بهما آمن بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن المجيد، هل يبقى نصرانيا؟ لا يبقى. لماذا؟ لأنه يؤمن بعد سيدنا عيسى عليه السلام بنبي وكتاب، لم ينكر بنبوة سيدنا عيسى عليه السلام، بل أنكر كونه خاتم النبيين، فلم يبقى نصرانيا. نعم أيها الأخ، كما لا يكفي لكون الرجل يهوديا الإيمان بنبوة سيدنا موسى عليه السلام فقط، بل يجب لبقائه يهوديا الإيمان بكونه خاتم النبيين، ولا يكفي له الإيمان بالتوراة، بل يجب أن يؤمن بأنه آخر الكتب السماوية. وكما لا يكفي لكون الرجل نصرانيا الإيمان بنبوة سيدنا عيسى عليه السلام وبكتابه الإنجيل، بل يجب أن يؤمن بأن عيسى عليه السلام آخر الأنبياء والإنجيل آخر الكتب السماوية. كذلك لا يكفي لكون الرجل مسلما أن يؤمن بنبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم فقط، بل يجب أن يؤمن بأن محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، لا نبي بعده ولا رسول، أرسله الله لهداية الناس جميعا، وكمل قصر النبوة ببعثته، وختم الله به سلسلة النبوة. ويجب أن يؤمن بأن القرآن الكريم آخر الكتب السماوية، انقطع سلسلة الوحي بعد تكميل نزول القرآن الكريم. من لم يؤمن بكونه خاتم النبيين لا يمكن أن يكون مسلما، بل هو كافر منكر للعقيدة الأساسية للإسلام، منكر للقرآن الكريم والأحاديث الطيبة، ومدعي النبوة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم دجال كذاب أفاك. روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه سيكون في أمتي 30 كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وكتب المفسر الكبير الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره: وقد أخبر تعالى في كتابه ورسوله في السنة المتواترة عنه أنه لا نبي بعده، ليعلموا أن كل من ادعى هذا المقام بعده هو كذاب أفاك دجال ضال مضل. فاعتقد أيها الأخ إن المرزا القادياني الذي يدعى النبوة هو كذاب دجال، والذي اتبعه هو قد قطع علاقته من سيد الأولين والآخرين رحمة للعالمين وحرم عن شفاعته. وفي الأخير ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وندعو القاديانيين إلى الحق والطريق المستقيم، ونقول لهم: اتركوا هذا الضال المضل وتعالوا تحت رحمة خاتم النبيين صاحب الشفاعة الكبرى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.